برودكسيون نخدم ندير شي حاجه باش نعاون البلاد. تما فهمتي كندير لي ديزاين لي سيستيم ميكانيك. On va voir aujourd'hui que le prototype est opérationnel, il est fonctionnel. Donc je vais juste redire ce qui a été dit par le passé. Donc aujourd'hui c'est notre premier prototype. Le brevet ديالو غادي يكون محطوط على STM Loop. كما قلت البروفي ديالو غيكون محطوط اوبن سورس باش كلشي يقدر يكون عنده واحد لاكسي لتو سكي تكنيك سيستيم ميكانيك الكترونيك اكسيتيرا اكسيتيرا. وعندنا واحد ليكرون هنا كتافيشي لنا تو سكي فوليوم بريسيون اي سيكل بار مينوت اللي كنقدروا نتحكموا عليها بالمنيو اللي عندنا. Moudnet Tarek, président directeur général du groupe STM. C'était avec un grand plaisir que STM en tant qu'entreprise citoyenne elle a accompagné aujourd'hui donc, le développement de ce respirateur. Et c'est avec un très grand plaisir qu'elle accompagnera le futur de ce respirateur, à savoir sa fabrication et sa mise en vente au cas où on a les licences et les autorisations pour le faire. Comme vous avez bien vu, donc, ce respirateur, donc, il a un certain nombre d'avantages par rapport à ce qu'il y a un petit peu sur le marché. Donc déjà en termes de coût, rien que le prototype il a coûté moins de 2000 dirhams, sachant qu'une fois fabriqué en chaîne, donc, il va coûter beaucoup moins. Les pièces détachées pour fabriquer donc, ce prototype existent en abondance sur le marché local, donc on ne sera pas bloqué par des importations et des pièces qui n'existent pas. Aussi, donc, ce respirateur, il est portable, sachant que quand il faut déplacer des malades d'un point à un autre, d'un hôpital de chez eux vers l'hôpital ou d'un hôpital vers un autre hôpital, donc on peut le faire avec cet équipement-là, donc qui ne va pas nécessiter grand-chose parce qu'il est doté d'une batterie qui lui permet quand même de tenir 3 heures. يوسف رحماني صاحب مقاولة صغرى حديثة الإنشاء بمدينة طنجة. كان لنا الشرف أننا نخدم مع المهندس علاء المدني في هذا المشروع هذا اللي خدمنا فيه احنا كمصممين. وطبعا لبينا نداء الوطن اللي احتاجنا في هذه الساعه هذه اللي هي ساعه حرجه، وتجندنا انا والاطقم ديالنا ديال الشركه من اجل انجاز هذا المشروع هذا في ظرف جد وجيز اللي ما تجاوزش 24 ساعه. وان شاء الله بالنسبه للانتاج مستقبلا اذا تم تبني هذا المشروع ان شاء الله باذن الله سوف نتمكن من انجاز 50 وحده يوميا باذن الله من اجل انقاذ الارواح ديال المرضى ديال كوفيد 19. علاء المدني élève ingénieur chercheur في لي ايتازوني في إلينويز انستيتوت اوف تكنولوجي في شيكاغو. دونك فاش جيت المغرب في شهر 2 شفت بلي الوضع ديال الكوفيد 19 في المغرب كيتزاد بزاف ديال المشاكل اللي كتوقع. فانا كايليف انجينيور ومواطن فكرت باللي خصني نلقى شي حل باش نعاون البلاد. دونك درت المجهود ديالي كامل، دونك صاوب دي ديزاين ميكانيك والكترونيك باش نصاوب واحد الجهاز ديال التنفس. والحمد لله شكرا لي سبونسور تمكنت باش انني نلقى واحد البلاصه فين نخدم، نلقى دي ماتيريو اللي كافيين، وتمكنا باش اننا نصاوب واحد البروتوتيب لو اوبيراسيونيل 100% خدام ما فيه حتى شي مشكل. وان شاء الله فاحنا ما كرهناش نبداو اون برودكسيون شين دو برودكسيون باش نقدروا نصاوبوا من 30 حتى ل 50 يونيتي في النهار. ان شاء الله نبداو بور سوفي دي في وان شاء الله كلشي يدوز مزيان. ان شاء الله ابتداء هذا الاسبوع هذا البروتوتيب غادي يبدا يتبريزونطا المستشفيات الاطباء والدوله ان شاء الله باش ناخذوا واحد لاكور اللي هو جينيرال 100% باش ان شاء الله ناخذوا لي زوتوريزاسيون كاملين اللي خصنا باش نبداو لا كوميرسياليزاسيون. استاذ الزياني مصطفى، كليه العلوم والتقنيات التابعه لجامعه عبد الملك السعدي. سعيد اليوم أن أكون متواجد اليوم لتقديم مشروع جد مهم فعال، منتوج مغربي 100% طور بكفاءات مغربية تحت إشراف طالب مغربي بالديار الأمريكية، وهو عبارة عن جهاز التنفس مطور ببعض الوسائل الموجودة والمتواجدة على الصعيد الوطني. الطبيب يقدر يتحكم فيه بسهولة، يقدر يموديفي تو سكي بريسيون تو سكي سيكل بار مينوت، يقدر يموديفي كلشي. من أي بلاصة راه عندي اون باتري انترن كتقدر تعطيه واحد لوبيراسيون ديال 3 اور. وبيان سور اون فوا كيوصل لوبيتال كاين هنا البريز ديال 220 اون فوا كتبرونشيه كيولي خدام ب 220 ومن طون راه كتشارج لا باتري ديالها باش الا بغات تخدم اكسترنمون يعني تموبيليزا.